السلام عليكم. في هذا التمرين ان شاء الله غادي نديرو لونسومبل زد سور ان زد اللي تقريبا تحطات لكم في الامتحان، مي غندير واحد ليكزومبل اللي مختلف شويه. مزيان، سوا زد سور ان زد بلس بلس بحال هذا كيسميوه ولا السميه ديالو سوم ديريكت multiplication un anneau commutatif et unitaire d'éléments neutres un bar. يعني les éléments de z sur une z هي كنرمزو لهم بار، يعني درتي واحد هي واحد بار، جوج بار الى اخره. Première question soit k bar appartient à z sur une z moins 0 bar، يعني هاد كا ما يمكنش تساوي لنا 0. مزيان. Première question numéro A او لا question A soit عندك soit k appartient à z sur n z محرومه من 0 بار. مزيان. باش قال لك question a montré que m bar appartient à les diviseurs de k bar équivalent dire que PGCD de m و n divise هاد k. مزيان. قلنا يعني تبعوا معايا مزيان باش تفهموها. m ننطلقوا من هنا نمشيو باليكيفالونس. مزيان، ما نديروش مثلا لامبليكاسيون ديريكت من بعد لامبليكاسيون انفيرس، لا نمشيو باليكيفالونس بلا نختصروا. appartient à la diviseur de k équivalent à dire quoi équivalent إلا كان m كيقسم لينا يعني كينتمي للقواسم ديال k، يعني il existe quoi un s bar qui appartient à z sur nz tel que quoi m fois s m bar fois هنا خصكم ديروا هاد الملتيبليكاسيون ماشي الضرب لي العادي إيكال k. مزيان. m bar fois s bar égale à k équivalent à dire que quoi k égale à m fois s. إلا بغيتو تحيدو هاد الضرب خصكم تجمعوهم بواحد البار. مزيان. équivalent à dire que k moins ms bar égale à 0 bar. مزيان، غير جبنا هادي لهنا ما درنا والو. équivalent à dire que quoi n يعني هاد n اولا هادي بحال ديال هاد لانو n divise quoi k moins m fois s. مزيان. وهذه ما عرفتش فهمتوها ولا لا، غادي نحاول نعطيكم واحد ليكزومبل عليها ان شاء الله باش تفهموها مزيان. باش تفهموها نعطيكم واحد الكاب بارتيكولي ديال زد سور بار اكزومبل 5 زد، يعني هاد ان ايكال 5. مزيان، ان هنا ان ايكال 5. مزيان. الا قلت لكم مثلا جوج بار ايكال او لا عفوا 3 بار ايكال جوج بار فوا 4 بار. مزيان، اللي هي 3 بار ايكال 2. ها هي فينا هي هنا جوج فوا نديرو هاد ملتيبليكاسيون الضرب اللي كنعرفوه جوج هي هادي ايكيفالون ديال 3 موان جوج فوا 4 بار ايكال 0 بار. ياك هي هادي، حنا غير كنعوضو كا بثلاثة ام بجوج 4 باس و 0 هو 0. مزيان. إلا قلنا 5 عوض نقولو ان نقولو 5 ديفيز كوا ديفيز 3 ناقص جوج في 4 شحال 8. 3 ناقص 8 هي ناقص 5. واش 5 هي قسم 8 ناقص 5؟ اييه، لانه 5 اولا ناقص 5 ايكال 5 في ناقص 1، يعني 5 ديفيز ناقص 5 اللي هي 3 موا 8. مزيان. وهذه واش صحيحه بعدا ولا لا؟ 3 ايكال جوج 4 اللي هي جوج في 4 اللي هي 8. و 8 بار شنو هي 8 بار؟ اون فوا العدد كيفوت لك 5 حاول دير 8
8 مود 5 شحال كتساوي لنا؟ بحال الا قلتي 8 حيدها منها 5 شحال كتساوي لنا؟ 3 اللي هي 3 بار اللي هي 3 بار، يعني هادي فري. يعني هاد 5 ديفيز هادي راه فري، يعني هاد العلاقة راه فري. حاولوا تعقلوا عليها، الله يجازيكم بخير. مزيان. وإلا كانت ان كتقسم لينا هادي، يعني il existe غيكون واحد تي هي بارتيان زد تلك كوا ك ياك موان ام اس ايكالا ان فوا تي، سو كي امبليك كو إلا دينا هادي لهنا غتولي ام اس بلوس ان تي ايكالا غيبقى لينا ك. مزيان. سو كي امبليك كو شوفوا ام فوا اس بلوس ان فوا تي ايكالا ك. مزيان. سو كي امبليك كو بي جي سي دي دو ام ان ايكال اولا ديفيز عفوا ديفيز ك. وهذه راه قالها سي بوزو دابخي بوزو اللي كنا قرينا في الباك، وغادي نعطيكم ديك العلاقة اللي قال سي بوزو متساوية بوزو égalité de Bozo soit A et B deux entiers relatifs non nuls et D leur PGCD يعني D هو ال PGCD ديال A و B. Alors il existe deux entiers relatifs U و V tels que AU plus BV égale à D. راه هي هادي بلاص A غادي نقولو M بلاص B غادي نقولو N، وهادو يو في هو اس تي ايكالا كا بلاص كا غنقولو دي. مزيان. يعني هادي راه عندنا دونك البي جي سي تي ديفيز ديفيز كا اولا ايكالا اكا. مزيان فيها خير. من بعد الاخوان هادي راه بيناها بخير. ننتقلوا دابا للسؤال بي. مزيان. السؤال بي بالنسبة للسؤال بي اش قال لك مونطري كو كا بار اي انفيرسيبل دون زد سور ان زد سي سور مونسيل بي جي سي دي دو كا ان ايكال ان. يعني الكا ابارت يعني لي زيليمون انفيرسيبل دو زد سور ان زد ايكيفالون دير كو بي جي سي دي دو كا ان ايكال ان. مزيان. كا بار قلنا كا بار كتبان لكم هادي كا بار اي انفيرسيبل est inversible dans Z sur NZ, ياك équivalent à dire que M أولا هاد الكا appartient à les éléments inversibles de Z sur NZ. ياك لأنه inversible يعني les éléments كينتمي إلى les éléments inversibles. équivalent à dire que K appartient. اشنو قلت لكم في لي فيديو اللي قبل؟ اي يعني لي زيليمون انفيرسيبل دو زد سور زد هي كتساوي لنا لي ديفيزور دو ليليمون نوتر ديال هادي هو واحد. مزيان. امبليكو هادي كتنتمي لنا لي ديفيزور دو ان. مزيان. و هادي راه كاينه واحد العلاقه ولا واحد الاستنتاج انطلاقا من السؤال اللي قبل. يعني هذا شنو غنقولوا بي جي سي دي دونك بي جي سي دي دو K ou N divise quoi divise 1 اللي هي اللي كاينه هنا. وهذا الشيء كامل دابخي لي كيسيون اولا دابخي لي كيسيون 1 ا. مزيان. حيت علاش؟ حيت عندنا ام ابارتيان هي باش نعطيها لكم هنا باش تبان لكم مزيان. عندنا هنا ام بارابارتيان دي دوكا اشنو عطاتنا في الاخر كو بي جي سي دي دو ام ان ديفيز كا راه هي هادي ديفيز هي هادي. مزيان.
وعندنا K appartient à diviseur de 1 équivalent à dire que انطلاقا من هذا السؤال اللي بينا فري يعني راه هذا السؤال صحيح باش اعتمدنا ام شنو هي ك ان هي ديما ان ديفيز ك هي واحد راه هي داكشي اللي درنا هنا مزيان. وبما ان البي جي سي دي ياك توجور يكون مثلا بوزيتيف عندك بي جي سي دي دو ك ان ديفيز 1 وشنو هما الاعداد اللي كيديفيزيو هما موان 1 و 1 والبي جي سي دي بوزيتيف يعني ديريكتومون يقال 1 مزيان. يعني البي جي سي دي دو ك ان يقال 1 سي بون. كنتمنى تفهموا ان شاء الله. ننتقلوا للسؤال الموالي. دونك ننتقلوا للسؤال الموالي اللي هو هنا عطانا سيبوزون كو ان يقال 6 ان يقال 6 يعني هنا عطانا واحد الكاب بارتيكولي اللي فيني يعني ان يقال 6 ماشي اون جينيرال. كيسيون ا قال لك ديتيرميني لي زيليمون انفيرسيبل زد سور ان زد مزيان. قلنا ك par exemple appartient à les éléments inversibles de z sur 6z ياك équivalent à dire que وهذه راه هي الكا appartient à la diviseur de 1 هذه ديروها في بالكم. هذه دابا كلها راه هي لي ديفيزور دو 1 مزيان. وانطلاقا من السؤال سميتو اللي قبل راه هي زعما انطلاقا من السؤال 1 بي هذه appartient appartient à les inversibles de les éléments inversibles de z sur n z يعني les diviseurs de 1 اش كتعطينا البي جي سي دي يعني السؤال اللي قبل دوكا ان شنو هي هنا 6 ايكالا 1 هنا غتقول ليه دابخي ما تكتبوش بالاحمر الله يجازيكم بخير دابخي 1 بي مزيان. d'après un B équivalent à dire que le PGCD du K ou 6 égale à 1 مزيان. وهنا بحيث هنا اللي جازكم بخير كملوا A K خصو يكون appartient à quoi 1 2 3 4 5 يعني نعطيكم واحد الفورماسيون واحد المعلومه الا قال لك توجور زد سور ان زد وقال لك اعطيني واحد زد سور ان زد مزيان قال لك واحد الكا بار ابارتيان اكوا زد سور ان زد يعني هاد الكا راه كينتمي لينا لواحد جوج ثلاثة أربعة جوسكا كوا ان موان زان مزيان جوسكا ان موان زان هاكاك. وكاين حتى زيرو مي مثلا هنا مثلا قال لنا زيرو يعني من ان من واحد جوج ثلاثة أربعة حتى الان موان زان لأنه علاش كون قلنا هنا مثلا حتى الان مثلا كبار يساوي ان بار وان بار مود ان راه هي زيرو لي زيرو راه اللي هي راه كاينه مي هنا قال لنا ما كايناش يعني جوسكا ان موان زان سي بون مزيان. وهنا غنقولوا ك ايكال 1 2 3 4 5 جوسكا ان موان زان اللي هي سي موان زان اللي هي 5 مزيان. وشنو اخر يعني البي جي سي دي دو كا و 6 يعني كا ديريكتومون كا ابارتيان شنو هما الاعداد اللي الى قارناهم مع 6 البي جي سي دي ديالهم كيساوي لنا 1 اللي هي واحد جوج مع 6 واش البي جي سي دي يساوي 1 لا كيساوي جوج حيت البي جي سي دي هو البلي غران كومان ديفيزيون يعني القاسم المشترك الاكبر اللي كيقسمهم. 3 لا حيت هو 3 4 كاين عاوتاني جوج 5 كاين واحد 5 مزيان. دو كتقول ليه دو لي زيليمون انفيرسيبل دو زد سور سي زد هي هذا كدير لهم البر واحد يا 5 مزيان. كنتمنى تفهموا ان شاء الله يكون الخير
وبالتوفيق للجميع. بالنسبة للسؤال بي، مزيان، قال لك ديتيرميني لي ديفيزور دو كوا دو جوج، ياك مزيان، سوا واحد الام ابارتيان توجور من 1 2 3 4 جوسكا ان موجودة هي 5. مزيان، ام قلنا ام ابارتيان على ديفيزور دو بار ايكيفالون ا دير توجور كيسيون غادي نستعملو الكيسيون بريسيدون، يعني البي جي سي دي دو ام و 6 ديفيز كوا ديفيز جوج. الكيسيون هادي إما بارتيان هاد دي دوكا اللي هي دي جوج، دونك البي جي سي دو ام ها هي، و ان هي 6 ديفيز كا اللي هي هنا جوج. مزيان، غادي نقولو هنا دابخي كيسيون كوا ان ا. مزيان، ايكيفالون ديال، و بالنسبة للبي جي سي دي توجور كنقولو بوزيتيف. مزيان، يعني البي جي سي دي دو ام و 6 ممكن يساوي لينا، حيت شنو اللي كيقسم لينا واحد جوج كيقسمو لينا ان، و البي جي سي دي دو ام 6 ايكالا كوا ايكالا جوج. مزيان، ايكيفالون ادير كو ام كتنتمي لينا شنو هما الاعداد اللي البي جي سي دي ديالهم مع 6 ايكالا ان، اللي هي واحد جوج لا، جوج ثلاثة لا، ربعة لا، وخمسة. مزيان، و عاوتاني هنا ام كتنتمي لينا شنو هما الاعداد اللي البي جي سي دي ما بين ام و 6 كتساوي لينا جوج، واحد و 6 لا، جوج و 6 ياه، ثلاثة و 6 لا حيت 3 هو البي جي سي دي، 4 و 6 ياه لانه جوج كيقسم لنا جوج كيقسم لنا هو الاعلى يعني 4. مزيان، و 5 لا، 5 هو واحد يعني هنا. Équivalent dire que M appartient à 1 2 4 5، يعني 1 5 2 4. كتقول ليه دو لي ديفيزيون دو 2 إيكال 1 2 4 5، يعني غير كدير لهم البر. دو ميم بور سميتو، يعني هذاك اللي باقي هو لي ديفيزيون دو دي 3. M, on a M appartient à la division de 3, équivalent à dire que le PGCD de M et 6 divise, c'est la même chose, divise 3 d'après quoi 1 A. Mais équivalent à dire que le PGCD de M et 6 égale اشنو الاعداد اللي كيقسم لينا ثلاثة، هو واحد و ثلاثة، و يعني واحد و بي جي سي دي دو ام و 6 ايكالا كوا ايكالا 3. مزيان، سو كيمبليكو ام هنا كتنتمي لشنو؟ هنا قلنا ام ايكال عفوا هنا قلنا ام كتساوي لينا اما بارتيان من 1 حتى ل 5، يعني شنو هما الاعداد اللي البي جي سي دي مع 6 كتساوي لينا واحد، هي واحد و شحال و 5 ياك. مزيان، و عاوتاني هنا ام ابارتيان شنو هما الاعداد اللي البي جي سي دي ديالهم مع 6 كيساوي لنا 3، واحد لا، جوج لا، 3 يعني 3، 4 لا، 5 لا يعني 3. مزيان، دونك ام ابارتيان واحد 3 اسمحوا لي الا كنزرب 5، سو كي يمبليك كو هذه صافي نحيدوها لي ديفيزور دو 3 ايكال واحد بار، 3 بار، 5 بار. مزيان الاخوان، كنتمنى تفهموا ان شاء الله وبالتوفيق. كنعطيكم واحد لوكا اخر، supposons que n égale 15 يعني 15. مزيان، دونك زيد sur
15 زد. إلا قال لك اعطيني لي زيليمون انفيرسيبل دو كوا دو U، يعني لي زيليمون انفيرسيبل دو Z sur 15 زد. مزيان، زد sur 15 زد مزيان. غتقول ليه ام ابارتيان باغ اكزومبل بحال هاد التمرين تعطيك ان ايكال 15. ام ابارتيان اي دو ا اي دو زد sur 15 زد اللي هي ام ابارتيان لي ديفيزور دو 1 راه حتى هادي نيت 1 équivalent à dire que le PGCD de M au 15 كيساوي أولا ديفيز كوا ديفيز 1. مزيان. ديفيز 1 وهنا غادي نقولو دابخي كوا 1 ا. مزيان. والبي جي سي دي ديفيز 1 يعني شنو هو الاعداد اللي كيقسموا لينا 1 هو 1 و موان 1. مي البي جي سي دي توجور ايكال 1 يعني بوزيتيف يعني ديريكت غيساوي لينا 1. يعني البي جي سي دي دو ام و 15 ايكال 1 اي. والام هنا خصنا نقولو ام ابارتيان اكوا ا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 يعني التال ام ان موان زا هي 15 موان زا هي 14. مزيان هكاك. دونك ام غادي تنتمي لينا قال لك بي جي سي دو ام 15 قال 1 عندك 1 و 15 كيساوي لينا 1 اييه مزيان هذا مزيان. 2 و 15 كيساوي لينا 1 اييه يعني كاين 2. 3 و 15 كيساوي لينا 1 لا يعني كاين 3 اللي هي البي جي سي دي هذه لا. 4 و 15 كيساوي لينا 1 البي جي سي دي اييه. 5 و 15 لا لانه كاين 5 بيناتهم يعني ما كاينش 5. 6 و 15 كاين 3 حيت هذه 3 في 2 و 3 في 3 في 5 اللي هي البي جي تي هو 3. 7 و 15 اييه يعني غنديرو 7. 8 و 15 اييه. 9 و 15 9 كاينه 3 وهنا كاينه 3 ما يمكنش. 10 و 15 كاينه 5 لا. 11 و 15 اييه. 12 و 15 كاينه 3 3 في 4 3 في 5 ما يمكنش. 13 كاينه 13 مزيان. 14 كاينه 14 مزيان. دونك ديريكتومون غادي نقولو اي دو زد سير 15 زد ايكال هادو غادي نديرو لهم بار 2 بار 4 بار 7 بار 8 بار 11 بار 13 بار 14 بار مزيان. 1 2 بخير وعلى خير. اذا هذا الشيء اللي كان الاخوان كنتمنى لكم من قلبي التوفيق ان شاء الله. الله يحفظكم وما تنسوش الله يجازيكم بخير. راه هذه اي دو par exemple en général i دو a راه هي لي ديفيزور دو 1 دو a tout simplement. مزيان كنتمنى لكم التوفيق وحظ سعيد للجميع.